Donc, السلام عليكم. نواصلوا مع لو كور نتاعنا. لا فاز دو كونسيبسيون قلنا فيها برينسيپ. دونك نجيبو لازر. البرينسيپ تاعها سي كونسيست ا ديفلوبي الانترفاس بار لين دي ميثود. دونك حنايا رايحين هنا بيان سور راح نخدمو الانترفاس. دونك هنا كي يقول لكم لا كونسيبسيون انتيغراتيف كاين الجماعه اللي يمكن ما راهيش تتبع. ها هي لا كونسيبسيون انتيغراتيف. دونك نعاود لا كونسيبسيون انتيغراتيف كنا تخدم بالانتيغراليتي تاع الانترفاس، يعني توجد الانتيغراليتي دو الانترفاس. مثلا حابه نوصل هذا المنزل، وجد لو بلان تاعو كامل ونبدا نزيد حتى نوصل ليه. باغ كونطخ لا كونسيبسيون انكريمونطال تخدم بلا بارتي، توجد هذه البارتي وتفيني، ومن بعد توجد هذه البارتي وتفيني، ومن بعد تلحق هذا البارتي وتفيني. وكاينه لا كونسيبسيون بروتوتيبي اللي قلنا نديرو فيها ان بروتوتيب، يعني نوجدو الانترفاس تاعنا دون فاصون انكومبليت. وكاين بيان سور لا كونسيبسيون سونتر يوتيليزاتور اللي شفناها المره اللي فاتت. دونك هذه هي لا فاز دو كونسيبسيون، لا فاز دو كونسيبسيون دو ديفلوبمون. هذه هي او كل سيت اون كونسيبسيون، بصح هذه هي لا فاز دو كونسيبسيون. دونك ماتنون لا فاز ديفالياسيون. دونك نرجعوا واش قلنا عندنا لاناليز. واش قلنا نديرو فيها؟ لاناليز دو لا تاش. يعني نعاود الطلبه لاناليز دو لا تاش، لاناليز دو كونتكست. كونتكست يعني راح نشوفوا فيه كيف راه يخدم في لو ليو دو ترافاي، يعني نشوفوا كيف راه يسيزي، كيف يدخل في السلعه، كيف راه يبيع، كيف يدخل في الطلبه، كيف يسجل غياب ايتترا. لا كونسيبسيون اللي قلنا فيها ايتيراتيف انكريمونتال بروتوتيبي سونتر يوتيليزاتور ايتترا. ميتنون راني هنايا راني في لا فاز ديفالياسيون. لا فاز ديفالياسيون دونك الدروس راني ملخصتها قدر المستطاع. لا فاز ديفالياسيون ايفالوي ولا ايفالياسيون يعني تقييم est une phase primordiale dans la boucle de conception des IHM. اش معناتها une phase primordiale؟ يعني لا يمكن الاستغناء عنها. وكنت تكون ما ديرش ايفالياسيون تكمل تخدم الانترفاس تاعك تدير يوتيليزاتور فينال مع الاخر خلاص واش يدير؟ اذا ما عجبوش راح يطيشو. دونك هنا هذا هو المشكل، كي يطيشو وبعد يحصلوها فيك جماعه المواي ويقول لك انت اللي ما خدمتش انترفاس مليح، انا خدمنا نتوما ما خدمتش خدمتكم مليح تاع جماعه اي اش ام. دونك il faut évaluer. دونك il faut تقعد مع اليوتيليزاتور تجمل منه المعلومات وتروح تخدم تعاود تجيب له ان بروتوتيب. شنو معناتها بروتوتيب؟ الانترفاس تاعك كيما راح تجيبوه لي في البروجي دي اش ام. الانترفاس ما فيش كامل لي فونكسيوناليتي، فيه لي فونكسيوناليتي اللي عندهم علاقه بلي اش ام. دونك ايفاليي كون متى ندير ليفالياسيون؟ او كور دو كونسيبسيون اللي قلنا عليها. او كور دو كونسيبسيون يعني اذا كنا نخدموا بكونسيبسيون ايتيراتيف نخدموا بالماكيت ونخدموا بالبروتوتيب. واذا كنا مثلا ثاني في لا كونسيبسيون تاع يوتيليزاتور انكريمون او لازم نديروه او كور دو كونسيبسيون. او كور دو رياليزاسيون يعني كي ترياليزي صاي ترياليزي. دوك راك قلت راني ندير راك دير في ليفالياسيون مع روحك، راك دير في ليفالياسيون مع روحك هنا. مي او كور دو رياليزاسيون هكداك خدمه هذه تجي مع اليوتيليزاتور. او كور دو ديفيزيون كاينين جماعه، مثلا نعطيكم مثال، كاين لي لوجيسيال ما عندوش كليون باين. مثلا نعطيكم مثال لي لوجيسيال تاع جو، لي لوجيسيال دو جو. حنا قلنا اكبر سوق هو لو جو، لي جو. كاين واحد لي زيتيليزاتور سموهم بيتا ايتيليزاتور، بيتا كيما الفا بيتا ايتيليزاتور. هادو شكون؟ هادو دي زيتيليزاتور كي تخدم الشركه جو، مثلا فيفا خدمت جو جديد، كاين واحد لي بيتا ايتيليزاتور. هاد البيتا ايتيليزاتور معناتها دي توجور يخدموا بلي جو، عندهم فيهم الكو. يعيطوا لهم قبل ما يديروا لا ديفيزيون، قبل ما يخرجوا اللوجيسيال الجو هذاك، يجيبوا هادو الجماعه يلعبوا به. يقول لهم عجبكم ديك، يقول لهم نو زيدوا ديك، بدلوا ديك، على بالكم يدوا برايهم. هذه او كور دو ديفيزيون. وافون ان اشا، افون اشا حنا عاده ندير ليفالياسيون هذه ديال اليوتيليزاتور افون لاشا. هنايا كومباريزون دو لوجيسيال هذه يديرها اليوتيليزاتور اكثر من الكونسيبتور. مي حنا ثاني نديروها. مثلا نتايا تخدم في لوجيسيال وحده، تخدم في لوجيسيال تاع اندرويد، تخدم في لعبه اندرويد حاب تحطها في جوجل بلاي، يعني بلاي ستور. كي حاب تحطها في بلاي ستور وانت حابها تكون مثلا بايونت يعني يسلكوا عليها، راح تدير واحد ليفالياسيون تروح تشوف لا كومباريزون دو لوجيسيال، لوجيسيال اللي كيفاش شحال راهم دايرين لهم اشتراك. دير واحد ليفالياسيون سوماتيف، recueillir des impressions des utilisateurs en dehors de leur activité, les questionnaires, les forums, les courriers électroniques, les lettres d'information, les conférences utilisateurs. Donc هذه avant l'achat
يديروها يديرها واحد كيعود راح يبيع لوجيسيال تاعو، ويديروها الشركات الكبيره. هذه يديروا فيها حاجه يسموها صبر الاراء. قبل ما يبعث اللوجيسيال تاعو يدير عليه صبر اراء، كيما صبر الاراء اللي يجي قبل مع باش الانتخابات، ولا تدي رايهم قبل ما تخرج لوجيسيال تاعك. والله تخرج فيرسيون بيتا. مثلا جوجل سكولار، جوجل سكولار كنت تخدموا به، هذاك جوجل هذاك اللي فيه لي زارتيكل. جوجل سكولار قبل ما يكون جوجل سكولار كان سموه جوجل سكولار بيتا، بمعنى كان في طور التقييم، فاز ليفالياسيون. وفي داك لا فاز يديروا ريكوير لي زامبرسيون دي سيوزاتور، داو في اراء لي سيوزاتور، داروا فيه دي كيسيونير، داروا فيه تبعثهم مثلا كوري الكترونيك ديال فيدباك اكسيتيرا. هذه هي لا فاز ديفالياسيون. مفهوم؟ حنا عاده نديرو ليفالياسيون بلو سامبل هي كور دو كونسيبسيون اي كور دو رياليزاسيون. دونك في لي غران بروجي اللي يولي عندهم او كور دو ديفيزيون اي افون ان اشا، لي غران بروجي. اما حنايا تنحصر الخدمه نتاعنا هنا او كور دو كونسيبسيون او كور دو رياليزاسيون. Maintenant les critères d'évaluation. انا كي نقول ايفاليي راني حندير ليفالياسيون هنايا مع ليوتيليزاتور، وكاينه واحد ليفالياسيون واحده اخرى بعد ما تخدم لابليكاسيون تاعك وصاي وتحطها لهم، هذيك سموها باغ كريتير ديفالياسيون. بمعنى خدمت لابليكاسيون تاعك وصاي هنايا رانا شوفوا هذه يسموها ليفالياسيون فينال. خدمت لابليكاسيون تاعك وداروا نوايو وخدموا كلش، وراك دير في حاجه يسموها ليفالياسيون فينال. هذه واش نديرو فيها واحد 5 كريتير اللي ركزوا عليهم، وهذو لازم تفهمهم بيان. اول كريتير ديفالياسيون التقييم، باش تقول لابليكاسيون تاعي هاي هايله، هذه تهضرها مع روحك مش مع اليوتيليزاتور. انك دير لا دوري دابرونتيساج. لا دوري دابرونتيساج مده التعلم، بمعنى la durée moyenne nécessaire pour qu'un utilisateur typique maîtrise les fonctions pour lesquelles l'IHM a été développé. بمعنى تخدم لابليكاسيون تاعك وتعطيها للutilisateur وتحسب لا دوري دابرونتيساج، بمعنى تعطيهم لابليكاسيون قال تعلموا يخدموا بها في نهار، في ساعه، في ساعتين، في 3 سوايع. دير لا مويانه، قال utilisateur 1 2 3 4 5 ودير بيناتهم معدل. قال الاول قعد باش يتعلمها 5 سوايع، الثاني 3 سوايع، الرابع ساعه، تخرج لا موين. هذه هي لا ديوري دابرونتيساج، مهمه جدا. لا ديرها هذه باش تعرف اذا راه لوجيسيال تاعك كيف نقولوا لوجيسيال تاعك سهل التعلم ولا صعيب، اسكو لياشام تاعك كانت بون ولا موفيز. لانه اذا كان صعب التعلم معناتها مباشره لياشام تاعك الي موفيز ياشام، يعني لياشام تاعك الديفلوبمون تاعك سيء جدا. لانه حنا واش قلنا الفو فافوريزي لابرونتيساج، لازم تركزي على انه يكون سهل الاستخدام. لا رابيديتي ديكزيكسيون. شمعت لا رابيديتي ديكزيكسيون؟ معناتها كي تقول له ديري لاطاش فلانيه، مثلا دخلي السلعه الفلانيه، il aide la durée moyenne de réalisation d'un ensemble de tests de tâches par un groupe d'utilisateurs de référence. هنا تخيل مجموعة من الutilisateur وتقول لهم دخلوا السلعة مثلا في فارماسي. إذا كان la rapidité d'exécution مثلا كبيرة، ماهمش رابيد، معناتها ثاني لوجيسيال تاعك راه مش مليح. يعني إذا زادت la durée d'apprentissage ونقصت la rapidité d'exécution معناتها راك خادم لوجيسيال عيان. لان حنا لوبجيكتيف تاعنا انه تزيد لا رابيديتي، تنقص لا ديوري دابرونتيساج. لو طو ديغور ثاني مهم جدا. اذا كل مره يقعدوا يخدموا يغلط، هاو غلط كليك البوطون هذا، هاو غلط غلط البوطون الاخر. دونك هنا ثاني لو طو ديغور اذا زاد راه مشكل. لو طو ديغور هو لو نومبر et la nature des erreurs faites par le groupe d'utilisateurs de référence. ايش معناتها جروب d'utilisateurs de référence؟ معناتها تخيل مجموعه من الutilisateur وتجرب عليه lors de la réalisation de l'ensemble test de tâches. بمعنى هذه يديروا في لي غون بروجي، هذا لي كريتير ديفالياسيون يديروا في لي غون بروجي. مثلا البروجي تاعنا تاع ليتا سيفيل، نورمالمون داك البروجي تاع ليتا سيفيل قبل ما كانوا يخرجوه كانوا هكذا يديروا عليه تيست باش يتاكدوا بلي اللوجيسيال راه كان مليح. ميموريزاسيون دون لو طون. شمعناتها ميموريزاسيون دون لو طون؟ معناتها اسكو قدروا كيف يقولوا نو ميموريزاسيون دون لو طون،
معناتها دير اون سيمين، مثلا اون سيمين ونتايا تشوف لا دوري دابرونتيساج، لا رابيديتي ديكزيكسيون، لو طو ديغور، وتسجل. قال الجور مثلا تشد سمانة، أول نهار لا دوري دابرونتيساج كانت 3 سوايع، لا رابيديتي ديكزيكسيون كانت ماشي على بالي 5 مينوت مثلا لاطاش، لو طو ديغور كان 3 أخطاء مثلا، وهكذا وهكذا. هي نورمالمون كي يمشي نورمالمون تنقص لا دوري دابرونتيساج، يعني خلاص يوالفوا لابليكاسيون تاعك يوليو يعرفوا يخدموا بها، تزيد لا رابيديتي ديكزيكسيون يوالفوا بلابليكاسيون صا يوليو رابيد، وينقص لو طو ديغور. إذا تحققت هذه دونك رانا حققنا لا ساتيسفاكسيون سوبجيكتيف، يعني ساتيسفاكسيون واحد الكلمة ساتيسفير، انك ترضي، الارضاء سوبجيكتيف يعني الموضوعي. La satisfaction subjective des utilisateurs pourra être mesurée par le biais de questionnaires et interviews face à face. يعني كي تحقق انه هذا ينقص، لا ديوري دابرونتيساج تنقص، ولا رابيديتي تزيد، ولا طو ديغور ينقص، تزيد دير واحد الانترفيو صغيره تقول لهم واش اليوم كيف راك حاسس روحك، يقول لك لا صاي لابليكاسيون ولفتها وليت رابيد وليت ما نغلطش بزاف اكسترا. دونك هذه دير بها تمزوري بها لا ساتيسفاكسيون سوبجيكتيف. Donc, évaluer un système, pour évaluer un système, il faut évaluer deux choses. Donc, il faut évaluer l'utilité et l'utilisabilité. Donc, il y a les grands logiciels. Donc, on a des logiciels qui sont des grands logiciels. Il y a des logiciels destinés pour le grand public. معناتها كيما l'Office, le Word, qui كانوا يخدموا فيهم كيف كانوا يديروا l'évaluation تاعهم. D'accord? Donc, l'utilité ou l'utilisabilité, l'utilité est l'adéquation aux objectifs de haut niveau du client. L'utilité تخدم له حاجة مسحقها. L'utilisabilité هذه التعريف تاع النورم ISO 9241، هذا تعريف كيف يقولوا من ISO كي تعرفوها هذيك المنظمة هذيك العالمية نتاع النورماليزاسيون ستاندارديزاسيون. Degré selon lequel un produit peut être utilisé par des utilisateurs identifiés pour atteindre des buts définis avec efficacité, efficience et satisfaction dans un contexte d'utilisation spécifique. واش معناتها؟ l'utilisabilité هي درجة dans lequel un produit، درجة بالنسبة للبرودوي، برودوي احنا عندنا هنا لوجيسيال ولا نهضروا en général، احنا نقول لوجيسيال utilisé par des utilisateurs identifiés. اش معناتها ايدونتيفي؟ مثلا نرجعوا للفوتوشوب. فوتوشوب واحد يقول لك انا بالنسبه لي راه مش اوتيليزابل وصعيب، اودي الفوتوشوب راه عنده دي زيتيليزاتور ايدونتيفيي خاصين به، ماهوش اي اوتيليزاتور يقدر يخدم بالفوتوشوب، لازم عنده ان سيرتان نيفو في لو غرافيزم و ايماج افكت وهذوك الصوالح باش يقدر يخدم بالفوتوشوب ايدونتيفيي. مثلا حنا ثاني بينز دوك اللي جاي يخدم بيه بعد يقولك ما عرفتش وما نعرفش ولا نو. chaque logiciel عنده les utilisateurs identifiés تاعو pour atteindre des buts définis يعني نوصلوا واحد لي بوت. مثلا فوتوشوب البوت تاعو انه يعرف يدير بيه تريتمون ديماج، تريتمون صعيب ديماج، يدير بيه بزاف حوايج، دي روتوش اكسيتيرا avec efficacité، كفاءة، efficience، نجاح et satisfaction، برضا dans un contexte d'utilisation spécifique، يعني في محيط عمل سبيسيفي محدد. دونك رايحين نديطايو في هذا الهضره. كومون ايفاليي لوتيليتي؟ دونك حنايا قلنا في لي غران سيستيم كي كانت لوفيس تخدم في الاكسل، الوورد، لاكسس، خدمه الويندوز، ما على باليش انا كانوا يديروا هذه ليفالياسيون، يديروا ليفالياسيون لوتيليتي دوتيليزابيليتي. لوتيليتي سهله، تطرح السؤال le logiciel satisfait-il les spécifications؟ اش معناتها؟ تأكيدت l'analyse des besoins، حددت واحد les spécifications هكذا. est-ce que le logiciel les satisfait، يعني وصل انه كيف يقول satisfaire، يرضي والله يرضي متطلبات الكليون. l'utilisateur peut-il accomplir sa tâche à partir des fonctionnalités du système؟ est-ce que l'utilisateur يقدر يكمل لا تاش تاعو ولا يخدم لا تاش اللي كان يخدم فيها في الواقع باللوجيسيال تاعك؟
مثلا واش قلنا حنا نراجعوا اللوجيسيال تاع ليطا سيفيل الحاله المدنيه. قلنا نتايا تحب تروح تجبد شهاده ميلاد، ركزوا معايا مليح، تروح تمد الدفتر العائلي تاعك لاجون سيزي هذاك. قبل ما يجي السيستم هذا انفورماتيك، قبل ما تكون انفورماتيزي، كنت ثاني تدي الدفتر العائلي تاعك ذاك لاجون يسمو اجون، عاون اداره، يجيب يكتب شهاده الميلاد تاعك. منين يكتبها؟ ما يكتبهاش من الدفتر العائلي، يروح يجيب سجل الحاله المدنيه ويكتب عليه. واذا كتب على الدفتر او كتب على الدفتر ليسونسيال هما كيف كي يكتب على الدفتر يسجل الحاله المدنيه. يا مش هو لساني، لازم واحد يسمو ضابط الحاله المدنيه هو لساني. كيف يساني؟ يروح يفيريفي مسجل الحاله المدنيه لي غونسينيومون اللي يكتبهم هما صحاح. مثلا واحد مش هو مثلا مطلق، هو ما يكتبلوش كلمه مطلق. ارمل ما يكتبلوش مثلا ارمل. هم كاين مرات يديروا الفيس باش يدي حوايج ما على باليش انايا، يفيريفيها باش يسنيه. دوك انت كي دير لوجيسيال ديتا سيفيل لازمك ثاني تحافظ على نفس لوردر، لانه لاجون سيزي يكتب وضابط الحاله المدنيه يفاليدي فاليدي باش ساعات تتسنيه، وهكذا. maintenant اخي قلنا لي كريتير ديتيزابيليتي. هنا واش قال لك؟ ليفيكاسيتي، ليفيسيونس، ساتيسفاكسيون. حين دوك هذه درناها في الكور انا نعاودوها. دونك ليفيكاسيتي، لي كريتير ديتيزابيليتي. l'efficacité هي الكفاءة. atteint l'atteinte du résultat prévu، يعني نوصلوا بكفاءة l'objectif تاعنا. l'efficience النجاعة بالعربية. consommation d'un minimum de ressources، شو معناتها؟ نكونسومي نستهلك أقل قدر ممكن من المصادر نتاعي. بالنسبة لنا لي ريسورس هما المال، الجهد، الوقت، لو طون، لارجون، ليفور. المال، الجهد، الوقت. شو معناتها المال، الجهد، الوقت؟ معناتها انت كي تخدم لوجيسيال ماهوش يروح يدي الوقت تاع اليوتيزاتور، يدي الجهد تاعو، يعني ما يجي يكملون خلاص يصحوا عيا ايتترا. لا ساتيسفاكسيون دو اليوتيزاتور، لا ساتيسفاكسيون دو اليوتيزاتور يعني لازم يكون اليوتيزاتور ساتيسفي. هنا يكون هذا الساتيسفاكسيون تظهر بلو كونفور اي ليفالياسيون سوبجيكتيف، معناتها تحسو مرتاح في الخدمه تاع اللوجيسيال ويدير ايفالياسيون. مثلا يمدلك 5 نجوم من لابليكاسيون تاعك، يمدلك 4.5 ايتترا. لا فاسيليتي دابرونتيساج، لا فاسيليتي دابرونتيساج سهوله التعلم. من الحوايج نعرفوا بها اللوجيسيال تاعنا اللي يوتيليزابل نهار نعرفوا باللي اللي فاسيل ابروندر. لا فاسيليتي دابروبرياسيون، شوفوا كاينه لا فاسيليتي دابرونتيساج دابروبرياسيون. لابروبرياسيون هي لا بريز اون مان دو لوجيسيال، بمعنى شوفوا يتعلموا في الساع ويشفع عليه ويعود يخدم به رابيدمون، هي لابروبرياسيون. لا فاسيليتي ديوتيليزاسيون معناتها يكون فاسيل ابروندر، و la facilité d'appropriation تساوي la facilité d'utilisation. La fiabilité ركزوا عليها هي pas ou peu d'erreurs d'utilisation. pas يعني ما يغلطش خلاص، ou peu d'erreurs d'utilisation. نواصل الكور في فيديو آخر إن شاء الله.